السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. عندنا هاي شاشة الوادي، نشغلها كل شي ماكو يطلع، فراح نفتحها. شوف العطش هاي اخوان، فتحناها الشاشة، شفناها ما بيها اي نار اي شي محترق، فراح نشيك الفولتية على الكوندنسر المكثف الكبير موجودة 260 و 300 فولت. نشيك هاي اهم شي موجودة ولا لا. نشيك هاي الفولتية عندنا اهم شي احنا، نشيك هاي الفولتية. لاحظ اخوان اي فولتية ماكو. اذا عندنا اخوان اول شيء احتمال نحس به هو هذا الفيوز، هذا اللونه جوزي، هذا فيوز اخوان، نفتحه ونبدله. هسه راح نبدله ونشوفكم اخوان بدون ما نفتح الكارت. منها طلعناه، هذا كسرناه اخوان، كسرناه وفتحناه هياته. راح نلحمه ونلحم فيوز قبل بدون ما نفتح الكارت مالته. شنو اخوان الفيوز نخليه هو هذا اخوان، موجود الفيوز متوفر من عندنا بالسوق، 250 5 امبير. هو هذا نشده للبلازما وشغال كله كامل عليه. هذا اخوان فتحناه بدلناه يا اخوان، هذا الفيوز رفعنا ذاك الفيوز حطينا هذا الفيوز. بس راح نشغل ونشوف الشغل مالته. بسم الله. لا هذا الجلوب الاحمر اشتغل، يعني اشتغل الباور سبلاي كله كامل. هذا يحتاج بانس من الدقم حتى تشتغل الصورة. طبعا شد الدقم ونشوفكم الصورة مالته.